بذمتك بدينك، انا وياك جايين من نفس البطن. الله يسامحك على هالمواصل اللي وصلتنا اليها. انت هيك شايف؟ ليش عندك غير هالحكي؟ ما بستبعد عنك اي شيء. عشت عمرك كله عم تتشبه بامك وهي زبطت معك. ما بتعرف الحق الا مثل ما انت بتشوفه. هيك ومين عم يحكي هالحكي؟ مدلل امه جاي بده هلا يتفهمن علي. لك شو بدي اقول عن حالي لك انا؟ لك شو بدي اتذكر منك يا اسفرجلي؟ مسكين كثير اذا مفكر دريج وخضر عند حدا مدلل. امك ما بيهمها غير حالها، ما بيهمها غير مصالحها. كل البشر خلقت تحت رجليها خدم لتنفذ رغباتها ومصالحها. واذا بيفكر حدا يجرب يعارضها شو بيكون؟ عدوها حتى لو كان ابن بطنها. هلا بالله لو ما وقفت ضد جوازتك من حسنيه كنت حكيت هالحكي. القصه موافقه عند حسنيه، بس اللي عملته معي كان مثل الكفيه اللي صحاني وخلاني اشوف الحق مظبوط. حاجتك بقى حاجه. اصلا عملتك قد راسك لا بتشيلها ارض ولا بترفع سما. ولك يا بني ادم، ولك كل يوم الواحد فينا يلاقي مرا يتجوزها، بس مو كل يوم بيلاقي ام، مو كل يوم بيلاقي اخ. ما عم بعرفك انت عم تحكي هالحكي. غريب لك نوري، ليكك لحد هلا ما سالت عن اختك ولا طلبت انك تشوفها. يا كبير يا اخي يلي بده يلملم شمل العيله. نوري لا تلبس ثوب مانو ثوبك، واعترف انك اكبر مستحجب بيتي نشواتي. هلا شيلنا من هالمواعظ وفهمني. رح تتركني مظهر لك اخي؟ يلي قاعد قدامك حسن، حسن نشواتي ولا نسيت؟ لا والنعم حكينا شيء. لا تخاف.